خاوتنا السلام عليكم، اجو في العود بصحة فطوركم كيما وعدناكم دايما من جديد. وكي نقول فيف موا وفيف الناس اللي امنت واش قلت يعطيكم الصحة، واللي شافتني مبالغ وهكذا وكاع فاني الله يسامحهم، معليش نحترم الرأي تاعهم. جو غوميرسي الناس اللي جات عندي للميسنجر وشافوا ديك لا فيديو تاع بن ناصر وكاع قالوا مشاو معايا في نفس الكلام، كاع قالوا تقريبا 90 95% كاع قالوا نفس الكلام اللي رحت به انايا، اللي ما جيت بيه انايا. الحمد لله الكبار جاو. لو ديازل دروك ديازل دخل المارشي. مي باغ كونطخ نتفاهموا زين، سيتي مازال ما فراتش القضيه تاعها مع الطاز، هذا هو المشكل. مي الا فرات المشكله تاعها مع الطاز صاي طيح عليه. اسمع، Manchester City veut contrecarrer les plans du PSG pour Ismaël Ben Nasser. سيتي رايحه توقف للبي اس جي في المشروع تاعها باش تتعاقد مع باريس سان مع اسماعيل بن ناصر. هنا الكبار، هنا ما بقاتش هذيك تاع 20 مليون 30 مليون. هنا فوت مود كاطوري تهضر جماعه، نحط لكم لو ليا باسكو هادو شويه انا نروح مع هادو شويه يكتبوا دائما، هادو كون ما يكتبش في النهار ما يريحوش، هادو كون ما يكتبوش في النهار لازم يكتبوا. ميركاتو ان دونجي نومي غوارديولا pour ce dossier chaud de Londres. Oh là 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 là. الخطر جا من عند غوارديولا في الدوسي تاع اسماعيل بن ناصر. الخطر جا غوارديولا وقف. وشاي اللي الحاجه اللي جابوها اللي عجبتني يا جماعه في الدي سبور، هنايا واحد الباساج هنايا يقول لك فوالا بيب غوارديولا suivrait le milieu de terrain. كان يتبع في الميليو دو تيران تاع ميلون اسي دوبوي لونطون، صافي ان بون مومون راه يتبع فيه تقريبا. بالك شافوا في امبولي، شافوا في لاكوب دافريك، يعني ماشي غير اليوم، ماشي تاع هذه المره هذه، لا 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 لا، صافي لونطون راه يتبع فيه. ومن بعد فاليدا دوسي اوري فاليدي سون بروفيل auprès de sa direction. c'est-à-dire كان عارض، كان قايل للا ديريكسيون تاعو باللي يا ودي هذاك البروفيل تاع اسماعيل بن ناصر نستحقو. شاهيه ما كانوش شو باسكو حنا على بالنا المشكله تاعهم مع الطاز وكاع مازال ما فراوهاش، سي بور سا ما قدموش. زيد لهنايا هادو سي دي زالمون، هادو شي يقول لك، درت لا تراديكسيون جماعه ها وينا. ميلو اسي فو غاردي اسماعيل بن ناصر. City devrait probablement creuser profondément dans sa poche يا محمد. لازم يحفر في جيبه ويروح بعيد، يزيد بعيد، يحط يدو لتحت كاع لتحت ويجبد، ماشي تاع 20 وماشي 30 كيما كانوا يهضروا، الهضره تاع الرجاله فاني. ها هي وينا فوت هادو مستكلفين باريس سان جيرمان، هادو تقريبا باريس سان جيرمان، هذا تقريبا باريس سان جيرمان. بور بن ناصر الخليفه فوا سيتي ديباركي. او لا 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 لا، هاو سيتي ديباركا في الدوسي. وهادو راهم غير كيما داروها، هادو داروها على 8 ونص، هاي وين لو 19 ماي 2020. وهادو حطوها شويه بكري، هادو تاع لي زالمون، سيت المون حطها بكري، حطها على زوج ونص. هادو وين تعاودوا لها، هادو حطوها تو سويت باسكو هادو اون فرونسي، حطوها دقيقه موراهم 14:33. يعني الدوسي تاع بن ناصر ديازل جاليه، لا يا بلو دو ريغولاد. كي كنا نقولوا هذا البنادم ماهوش تاع 20 ماهوش تاع 30، خطونا من هذو المعلومات تاع الخروطو، هذه سيدي خروطو راهم يهضروا ناس باسكو الجيريا، نو باسكو الجيريا يسوى، عنده لي كاليتي هذا البنادم، هذا لي كاليتي تاعو يهضروا في التيران. اقسم بالله العظيم يا نشريه هو ما نشريش بيانيتش ب 60 مليون، نشريه هو ب 60 وما نشريش بيانيتش. بارمي لي ميور في سون بوست، هو على بالي باللي يحترم الناس وكاع، هو يبغي كونتي اللي كان في تشيلسي ويبغيه. مي هذاك يتبليسا بزاف، يتبليسا بزاف. لو بروبليم عند بن ناصر سي كوا، بقات له حاجه يريغليها بور ايفيتي لي كارطون جون. هذا ما كان عنده مشكله مع لي كارطون جون، يروح بريت ينقص منهم هذيك الخدمه.
ليكسبيريونس افيك لو طون لي ماتش، هادو هما اللي عاودوا ينقصوا له هذا الشيء. فيراتي يتبليسا بزاف، عنده دو جوار في لو بوست تاعو بارمي لي ميور اون اوروب يتبليساو بزاف. بوسكات كبر، شكون دروك اللي يلعب كيما بن ناصر؟ كاين زوج، كاين كونتي وكاين فيراتي وكاين بن ناصر، وهادو زوج في زوج عندهم الاصابات، في زوج عندهم المشكل تاع الاصابات. فيراتي قال لك ليجيان تاعو ما يفيش يفي با اتونسيون في واش ياكل، لو كور تاعو بالخف فراجيل ما يكملش لا سيزون. كونتي عنده مشكل مع لي بليسير. بن نصر ما شاء الله راه يشارجي في روحه. انا ما نعرفش كرة قدم، هذاك ما نعرفش كرة قدم، نعرف كرة قدم ولا باس. بن نصر من كبار ويلعبوا عليه الكبار، وان شاء الله ضرب زيد تدخل للبارسا، زيد تدخل الريال، زيد تدخل باير، ان شاء الله ماذا بينا يزيدوا يدخلوا الانديه هذو الكبيره، السومه تاعو تطلع. دروك كي جات سيتي وجات باريس سان جيرمان باذن الله السومه تاعو تزيد تطلع، والقيمه تاعو السوقيه تزيد تطلع. با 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 با, با شكون اللي جا هضر عليه اليوم؟ خاوتي والله ما راهي لا مبالغه لا عاطفه، واللي قال لي باللي انت تمشي بالعاطفه هاني جبت له العاطفه اش تدير. العاطفه مانشستر سيتي راهي باغياتو. هاي وينا هنا تاكد على هذه سي انتيريسون. هنا سي انتيريسون هنايا. علاه؟ باسكو دافيد سيلفا دوا ديميسيوني سات ايتي. فوالا فيرناندينيو لاني بروشان يروح 34 ans 35 ans. الميليو تيران تاع السيتي شبن. هذا كي يجي لباريس سان جيرمان وما يلعبش، عنده فيراتي عنده الحق ما يجيش، عنده الحق، عنده الحق ما يجي. بصح سيتي يروح على بالو باللي يلعب، باسكو هادو زوج ماهمش قاعدين راهم رايحين. هادو زوج راهم رايحين، وفي سيتي عنده ذاك الامل تاع يلعب على ليغ دي شامبيون. احنا ماذا بينا يروح للباير ولا يروح للانتر دو ميلان ولا يروح جوفنتوس ولا يروح للريال ولا يروح للبارسا، يروح لليفربول، الانتر دو ميلان، تشيلسي، توتنهام. هادو هما الانديه اللي يقدر يمد لهم الاضافه. واللي راه ديجا نقول لكم حاجه يا جماعه، اللي يبغي يربح لا ليغ دي شامبيون يدي بالنصر. راه سي بون بطلنا نهضروا. هيا مان خلاص، هيا قول العاطفه، هيا قول العاطفه غير قولها. اللي يبغي لا ليغ دي شامبيون يدي بالنصر، هذا ما كان حاجه سهله. شاهي الخبر المؤسف هو تحالى. هذه شويه خبر شويه عيان تاع اسلام سليماني. موناكو 30 جوار سور لو ديبار، 30 لاعب قائمه الرحالين اللي رحلوا. الرحال وين ولا لا وين؟ اسلام سليماني راه في لا ليست. سليماني مع موناكو اسكو يقعد ما يقعدش ربي يعلم. هو مازال في الكونترا تربطو في حتى ل 30 جوان، بقات له 35 يوم. اسكو يقعد ما يقعدش، يزيدوا له ما يزيدولوش ربي يعلم. مليح عليه ماشي مليح عليه ربي يعلم. الايام هي اللي تكشف لنا. نتمنوا له غير الخير هذا الوليد. انا نتمنى له يزيد يروح يلعب كوب دي موند، راني متمناها له من قلبي. نبغي هذا الوليد ان شاء الله، ان شاء الله يعاود يستقر في فريق، ولا تعاود تشدو موناكو، ولا يديه اي نادي هنا في فرنسا، ولا ما على باليش. المهم نتمنى له غير الخير، يرجع للبرتغال. وين راح ما زالت هذا الشهر تاع جوان نسمعوا على سليماني ان شاء الله. مهاجم راس حربه، واش ورى في هذا الموسم ان شاء الله غير اتصلوا به الانديه ان شاء الله. غير راح لنادي محترم، راني متاكد باللي يروح لنادي محترم. 1 2 3 فيفا الجيري، على بروشان ان شاء الله.